السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بغيت نشارك معكم وصفة صحية. الناس اللي كيعانيوا من الزكام ولا الرواح. المهم احنا اغلبية في هذه الفترة هذه كيكونوا ملي فترة البرد، كنتصابوا بالزكام ولا كيضربنا البرد. هاد الوصفه هادي راه الناس كانوا كيجربوها الناس زمان، وصفه صحيه وكتعطي واحد النتيجه مزيانه. بالاخص الناس اللي دابا النيوفات كيبقاو يسيلوا، كنبغيو نديرو شي وصفه اللي طبيعيه وبالنسبه لهادي راه الناس كانوا كيستعملوها كما قلت لكم الناس زمان. ان شاء الله الفيديو غادي ينال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساوش ما تبخلوش عليا باللايكات وبالتعليق وتبارطاجيوها مع الناس. نبداو على بركه الله. المكونات بالنسبه اول مرحله غادي ناخذ يعني نصف لتر ديال الحليب، غادي نوضعوه على النار حتى يفيض. من بعد غنكملوا تتمه ديال الوصفه ديالتنا. كيف ما قلت لكم اللي صحيه مزيانه للوليدات، الناس الكبار اللي كيعانوا من يعني السعال ولا الزكام. المهم هاد الوصفه هذه راه زوينه بزاف، غير جربوا ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وغادي تعطي واحد النتيجه. المهم نديروا الحليب يفيض ومن بعد نكملوا الوصفه ديالتنا. هنا غادي ناخذ اللوز، غادي نطحنوه يعني غير كميه لا باس بها، تقريبا هكاك معلقه كبيره. انا غادي نطحنوه ونرجع لكم ان شاء الله. صافي بالنسبه للوز راني طحنته كيجي هكا منيل، يعني غادي نستعمل هنا غير معلقه كبيره. والزعتر هنا درت الزعتر وفليو والعسل الحر معلقه كبيره. بالنسبه للحليب هو غادي يبدا يفيض. صافي من غادي يفيض غنبدا نضيف المكونات. هنا غادي نضيف اللوز، بسم الله، وغادي نضيف الزعتر الفليو، وغادي نضيف العسل. شوفوا غادي نضيف العسل وغنخليه مده 10 دقائق مع التحراك على نار مهيله كيف ما كتشوفوا. انا راه صحيه كما طلق ليا الزعتر والفليو والعسل حتى هو يندمج ليا مع الحليب، وكذلك اللوز. راه زوينه هاد الوصفه، غير جربوها ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وهذه ملي تبغوا تشربوه يعني تشربوه وتنعسوا، ما تبقاوش تداروا يعني تبقاو في البيت ديالكم ما تخرجوش. بالنسبه لهذا راني ملي كنسالي راه كنصفيه وكنعطيه هكا لولدي ولا نشربوه. راه مزيان سخون بزاف وصحي، يعني هادو كانوا كيديروه الناس القدام. ونخليه بحال هكايا مده 10 دقائق. من بعد ما يعني غلا ليا وضفت المكونات كنخليه مده 10 دقائق، من بعد كنطفي عليه وكنستعملو. صافي هذا هو الوصفه ديالتنا من بعد ما صفيتها. يعني كنشربها ويعني كنكون في الفراش ديالي. يعني صحيه وما باش نطولش عليكم فيديو. المنافع ديالها راه زوينه والناس كانوا كيستعملوها الناس بكري، كتسخن الجسم ديالنا. المهم الناس اللي كيعانيو بالسعال ولا الزكام راه هاد الوصفه راه زوينه. كنتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع وكاع الناس اللي كيعاني من الزكام الله يشافيه ويعافيه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وصفه جديده، فكره جديده ان شاء الله.